السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ امور هانيه؟ نتمنىكم كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم شهوة اسماء الياس. وشهوة اليوم هي كما كتشوفوا القرص ولا القراش كما تنسميوهم. طريقه جد بسيطه ومكونات جد بسيطه كذلك وبنتيجه رائعه. هانتوما كتشوفوا هما رطبين، يا سلام. انا دابا غنحل معكم شي وحيده، واهم حاجه كيخرجوا كميه كثيره تبارك الله ما شاء الله. هاد العجين اللي عجنت، هاد المقادير اللي عجنت اليوم خرجت ليا 50 حبه. الا درتوهم صغار يقدروا يخرجوا لكم اكثر من 50 حبه. هيا غنحل معكم وحيده دابا. بسم الله. نتوما شوفوا كتيجي راطب. بسم الله. هانتوما درت له هذا الشوكولاط من الداخل كيجي سايح ودايب، يا سلام ما شاء الله. نتمنى انكم شهوة اليوم تعجبكم وتبعوا معايا الطريقه والمقادير. ودابا ندوزو للمقادير. غنحتاجو نص لتر ديال الحليب دفيتو يكون دافي شويه. نحتاجو 3 البيضات، 2 بيضات غنديرهم في العجينه، وحده غندهنوا بها القرص ديالنا من الفوق. غنحتاجو 2 معالق ديال الزبده، غنحتاجو 2 خمارات، غنحتاجو قبيصه ديال الملح، نحتاجو كاس ديال السكر وكاس ديال الزيت، معلقه كبيره ديال النافع. انا عندي هنا مخلطاهم النافع وحبه حلاوه طحناهم ومخلطاهم. نحتاجو معلقه كبيره ديال الخل، نحتاجو معلقه كبيره ديال المزهر ومعلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز. وهنا اختياري، هنا جنجلان باش نديروه من الفوق ديال القرص ديالنا واللوز. يلا ندوزو للطريقه ديال ودابا نبداو. بسم الله. اول حاجه غنديروها نجيبو الخميره معلقه كبيره، نديروها في الحليب دافي، نخليوها تفعل واحد شويه على ما نطربو المقادير الاخرى. نبداو بالبيض. بسم الله. سمحوا لي، نزيدو 2 بيضات، نزيدوهم كاس ديال السكر ديال السنيده، غنزيدوهم كاس ديال الزيت معامش. المهم نخلط كلشي من بعد نطلبهم مزيان. شنو باقي؟ نزيدو معلقه قلنا ديال مزهر هذا النكهه على حسب كل واحد ينكه باش ما بغى. غنزيد معلقه كبيره ديال، عندي هنا النافع وحبه حلاوه طحوني. نتوما الكوا باش ما بغيتو شورت الحامض، شورت الليمون، كانت حبه حلاوه النافع. بغيتو ديرو تخليوهم هكاك صحاح وديروهم، بغيتو المهم نتوما على حسب كل واحد والذوق ديالو. هنا معلقه ديال الخل. بسم الله. قبيصه ديال الملح ضروري البنات تصحيح الذوق. بسم الله. والخمارات غنخلط هادشي كامل مزيان. عاد نزيد الحليب ومن بعد نزيد الدقيق. صافي دابا نزيد الحليب والخميره تفاعلت معاه. بسم الله. قلنا نص لتر ديال الحليب، تقدروا ديروا نص الكميه ديال الماء، مثلا ديروا 2 كيسان ديال الحليب و 2 كيسان ديال الماء. انا كنفضل ندير بالحليب حيت كيجيو هشاش احسن من فاش كديروا الماء.
كنضيفوهاش دابا، كنخليوها حتى نقربوا نساليو العجينه ديالنا تنعجنوها مزيان، حتى تنساليو ما بقاش كنزيدو الدقيق، عاد كنزيدو الزبده. بسم الله. والدقيق على حسب الخليط، من الاحسن البنات تخليوهم يكونوا العجينه تكون رطبه، ما تكونش قاصحه. باقي نحتاج دقيق انا نزيدو ونرجع معكم. انا زدت الدقيق، غنحيد الفول سمحوا لي. حيت داك الطراب حيت ما غاديش يساعدني في العجينه وعارفين، وضروري نستعملو يدينا. اللي عنده العجانه يقدر يستعمل العجانه. غنبقى نزيد الدقيق حتى نتحصل على العجين. غنبقى نزيد الدقيق شويه بشويه البنات، هي بشويه بشويه، حيت العجينه خاصها ضروري تبقى رطبه باش هكا يجينا القرص ديالنا القراشر ديالنا يجيونا رطبين. صافي غنبقى مستمره كنزيد الدقيق شويه بشويه حتى نتحصل على القوام ديال العجين اللي بغيت، ونعاود نرجع لكم. كتكون العجينه رطبه تكون تلصق في اليد. دابا غنزيدو الزبده. الزبده ضروري تكون في حراره الغرفه رطبه. بسم الله. يا تعذبكم شويه ولكن هي صبروا معاها، خصوصا الا كانت قاصحه ضروري خصها تكون في درجه الحراره ديال الغرفه. المهم غنبقى مستمره هكا تنخلط حتى تخليها مزيان في العجينه وغنرجع معكم. هكا البنات كنبقى مستمره في العجن، كنعجنو مزيان. الكرس ضروري خصو يتعجن مزيان مزيان البنات. بغيتو الكرس ينجح لكم خصو يتعجن ويخمر، ضروري يشبع الخميره، يخمر مزيان مزيان. واخا تكوني دايره فيه القوام دايره فيه كلشي وعجناه، الا ما خمرش ما غاديش وما خداش حقوق الخميره ما غاديش يصدق لكم. المهم البنات هكا راني دخلت فيه دابا ديك الزبيده، ضروري خصها تكون في درجه الحراره ديال الغرفه باش هكا ما تعذبكمش. وعاد راه الحليب دافي، ومهم الخليط باقي دافي، داكشي علاش دغيا دابت ليا ودغيا اندمجت ليا مع العجينه ديالي. صافي نخلي دابا عجينتي تخمر مزيان مزيان ان شاء الله ونرجع معكم. يلا هانتوما معايا. ودابا البنات رجعت لكم بعد ما خمرت عجينتي. هانتوما كي تشوفوا تضاعف الحجم ديالها مزيان مزيان. ندهنو شويه يدينا بشويه الزيت باش ما تلصقش. بسم الله. دابا غنخويوها من ديك الزيوه كي تيقولوا، نخويوها من داك الهواء اللي تكون فيها بسبب الخميره. اللي عنده الوقت يقدر يدير هاد الخطوه هكا، يعاود يخليها تخمر كتعطي نتيجه احسن. ولا تقدروا مثلا تعجنوهم في الصباح بكري وتخليوهم للكوتي يلا تيخمروا مزيان مزيان الكاسكروط العشيه. صافي دابا غندهن يديا مزيان بالزيت وغنبدا نقرصهم. وجدت البيض باش ندهنهم، وجدت شويه ديال اللوز غندهدرهم الفوق وشويه ديال الجنجلان والشوكولات اختياري. شي وحدين غندير فيهم الشوكولات وشي وحدين نخليوهم عاديين. بسم الله. والتقراص راه سهل، المهم تخوها مزيان من داك الهواء. كنشدو وحده هكا، انا هذه هي طريقتي. ديروهم صغار البنات راه كيتنفخوا. وهذا هو الحجم تيبقى لكم على حسب الاختيار. فيها شوكولاته هكا لداخل كنجمعو عليها العجينه صافي كنحطوها في الطاوه. تقدروا الا بغيتو دابا دهنوهم بالبيض وتدروا عليهم وهما هكا قبل ما يخمروا، دهنوهم بالبيض وتدروا عليهم الجنجلان. تقدروا تخليوهم حتى يخمروا عاد دهنوهم بالبيض وتدروا عليهم الجنجلان. انا صراحه هكا في هذه المرحله فين كندهنهم بالبيض وكندروا عليهم داكشي اللي بغينا. بسم الله. هنا موجده واحد اللاطه
فيها الطوبي وهكا نستفهم. غنكمل التقراص ديالهم ونرجع معكم. ودابا البنات فاستريت الكميه كامله اللي كانت عندي. هانتوما كنديروهم صغيورين، كنحاولوا نقرصهم شويه هكا. نديرهم غير قضيت البيضه هكاك حيت راه باقي تيضاعفوا في الخميره، باقي نخليوهم يخمروا. وفاش كتديروهم في الفران تيعاودوا يكبروا يخمروا مزيان. غنديرهم بالبيض. لازم البيض بيتو البيض مع نسكافيه، بيتو البيض مع شويه ديال الخل مع سكر فاني، بيتو الملح ديال البيض، الصفار ديال البيض على حسب اللي بغيتو. انا صراحه كندهنهم غير هكا، بعض المرات كندير غير الصفار، بعض المرات كندير بيضه كامله على حسب الموجود. صافي كنبقى هكا ندهنهم كاملين بالبيض، ندادر عليهم داكشي اللي بغيت، يا اللوز يا الجنجلان او هذا ما كان. ندادر عليهم شويه ديال اللوز. صافي البنات كنستمر على هاد انه ندادر عليهم مزيان اللوز وهاد شويه صافي، ونعاود نخليهم يخمروا ونتلاقاو. ودابا البنات من بعد ما خمروا ليا، خمروا واحد شويه صراحه زبانه بهم داكشي علاش ما خليتهمش يخمروا مزيان. نتوما خليوهم يخمروا كي قلت لكم، تقدروا تعجنوهم في الصباح هذا وطيبوهم في العشيه تيكونوا واخدين حقهم من الخميره. المهم الكميه الاولى هي بدات خمرات واحد شويه، كيبان لكم هنا بداو تيتلاصقوا. ضروري خصكم تخليو بيناتهم اسباس. وهذا الكميه الثانيه حتى هي اللي كتخمر، هي اللي درت لها الجنجلان. صافي دابا شعلت الفران من الفوق ومن التحت تيسخن مزيان. عاد نطفيه من الفوق ونخليه شاعل من التحت، ندير حراره 180 درجه مهيله، يعني يطيبوا على خاطرهم. صافي فاش يتحمروا من التحت عاد نشعليهم من الفوق، ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله نشوفوا الشكل. وهذا البنات هو الشكل النهائي ديال القرص ديالنا ولا ديال القريشلات ديالنا بلديين. تيجي هانتوما تيجي مفشفش، كيجي رطب وشيش. غنحل معكم وحده دابا. هاهما هادو اللي بالجنجلان نتوما تيجيو راطبين يا سلام. غنحل معكم وحده، نحل معكم شي وحده فيها الشوكولات. بسم الله. هانتوما تيجي فيهم الشوكولات رائع دايب. سمحوا لي. المهم دابا نقول لكم السلام عليكم ونقول لكم بالصحه والراحه. نتمنى انكم تجربوهم وتردوا عليا الخبر. وكيف العاده ما تنساوناش ديروا جيم وابونيو وبارطاج، واهم حاجه خليو لنا كومونتير وقولوا لي الراي ديالكم كي جاكم هذا الخير. وبصحه وراحه مره اخرى. يلا السلام عليكم.